يا زلمة بتعرف اني تعبان، والله تعبان كثير. يا زلمة انا تعبان اكثر منك يا زلمة، والله جسمي تعبان تعبان على الاخير. مستحيل البني ادم هذا، مستحيل. امبارح نايم شي ساعة، ساعة ونص بس. معلم انا الي اسبوع مش نايم، اسبوع مش نايم، اسبوع كامل ما نمت، نايم يمكن يا زلمة امبارح اكل وجبة وحده، من الصبح للمساء اكل وجبة وحده. والله انا جوعان اكثر منك، الي شي 10 12 يوم مش اكل اكثر. يا زلمة ضل معي 10 دراهم بكفون لاخر الشهر، ما بعرف كيف معك 10 دراهم. بتعرف كم معي؟ معي درهمين، الي اسبوع عايش فيهم وماشي حالي اموري. يا زلمة الي يومين هون هون مرضان وحاس هون في وجع هون بلعومي يا زلمة. انا تعبان اكثر منك والله، انا كل شيء فيني، بس هون هون بلعومي وعندي صداع وايدي عم تجعني وكل شرب مي. انا عطشان اكثر منك، كثير عطشان. ما بتذكر امتى اخر مرة شربت مي، يمكن الشهر الماضي. يا زلمة الي شي يمكن شي سنة ونص. يا زلمة الي 15 سنة انا مش شايف البحر، مع انه البحر هون جنب البيت، بس الي ما لك سنة ونص، 15 سنة انا ما بعرف كيف شكل البحر. قال سنة ونص قال. يا زلمة معي الموبايل قديم صار، معي ال iPhone، iPhone 16 Pro Max. يا هلا بشوف الموبايل معي، شوفوا هذا من 2007 انا حامله، من 2007 وانا حامل الموبايل فيه، لك شوف. يا زلمة انا عم اشكي لك همومي، شو عم نسابق مع بعض يا زلمة؟ شباك انت، في مخ ولا ما في مخ؟ ليش معصب؟